ضفدع الشجر أحمر العينين هو ضفدع صغير ينتمي إلى فصيلة الشرغوفيات، يعيش على الشجر ويستطيع القبض بيديه حيث يمكن لإصبع الإبهام التقابل مع الأصابع الأخرى. يتميز بعينيه الحمراء البارزتان على الرأس مما يمكنه من الرؤية المجسمة. يصنف بأن له 14 نوع آخر. يصل طول الذكر 5 سنتيمترات ونصف، بينما يصل طول الأنثى إلى 7 سنتيمترات.